السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا المشاهدين. مساكم الله بالخير أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج اسأل طبيب، واللي بنطلع عليكم بموضوع جديد وضيف جديد. مشاهدينا، يثير شخير الطفل أثناء نومه قلق أمه، فتحاول البحث عن سبب هذا الصوت المزعج من طفلها، وبالتأكيد ستبحث عن أسباب الشخير لعلاجه قبل ما يوصل لمرحلة المضاعفات. إذا كان الشخير أو شخير الطفل بسبب مرضي سوف يمثل فيها خطرا عليه، وينصح ببعض النصائح لتساعد الطفل على التوقف عن إصدار أصوات الشخير أثناء النوم. خلونا نشوف هالتقرير أعزائنا المشاهدين ورادين لكم. الشخير لدى الأطفال قد يبدأ حتى من الشهور الأولى من عمر الطفل، وعادة مع الأم تجي تشتكي أن هي أثناء الرضاعة الطفل ما يتنفس زين. في البداية احنا دائما نعطي فترة انتظار قبل ما نتدخل إما بالأدوية أو بالجراحة. معظم الأطفال يتجاوبون مع استخدام المحاليل الملحية، ولكن إذا الطفل ما تجاوب إليها هنا نضطر نتدخل ونسوي أشعة أو تخطيط مقطعي حتى نتأكد هل في الناميات اللحمية اللي موجودة خلف الأنف أو في أسباب أخرى تؤدي إلى الشخير عند هذا الطفل. أعزائنا المشاهدين، سرنا اليوم نستضيف الدكتورة هالة رضي، أخصائية أنف وأذن وحنجرة. مرحبا دكتورة. هلا مرحبا فيكم. مساء الخير، مرحبا فيك دكتورة في استوديو اسأل طبيب. هلا مرحبا دكتورة، لو نبتدي في البداية نعرف شنو هي مشكلة الشخير بشكل عام؟ طبعا الشخير عند البالغين يختلف عن الشخير عند الأطفال، هذا بوجه عام. عند البالغين الأسباب غالبا ما تكون سببها إما تضخم في القرنيات الأنفية، هي نتوءات موجودة عند الجميع ممكن تتضخم تسبب الشخير، انحناء الوتر الأنفي أو الغضروف، أو ممكن يكون سبب آخر هو غير موجود عند الأطفال في أغلب الحالات، وهو ارتخاء سقف الحلق، أو طبعا زيادة الوزن، السمنة اللي موجودة في منطقة الرقبة وارتخاء العضلات، هذه كلها تسبب الشخير عند البالغين. وبالنسبة للأطفال دكتورة؟ أما بالنسبة للأطفال فهناك أسباب أخرى، النتوءات أو احنا نسميها الناميات الليمفاوية اللي موجودة في منطقة خلف الأنف، هذه تكون موجودة عند معظم الأطفال، ولكن لما يصير إليها تضخم ممكن تسبب إغلاق إلى التنفس عند الطفل. إضافة إلى بعض الأطفال ينولدون أصلا عندهم تضخم في اللوز حتى مع عدم وجود التهاب متكرر، فهذا أيضا يؤدي إلى مشاكل اختناق أو مشاكل الشخير عند الأطفال الأكثر شيوعا. في أسباب أخرى ولكن عادة تكون راجعة إلى تشوهات وهي غير مألوفة. دكتور، يمكن احنا دشينا في الأسباب، بس لو نرجع بس خطوة للوراء نقول الشخير هل هو بس صوت مزعج؟ ويعني مسبب الصوت شنو هو؟ هل مثلا في ضيق والهواء يمر في هذه؟ بس بغيت يعني على اساس نشرح. طبعا هو الشخير في إليه عده انواع، في شخير من الانف، وعاده الاهل لما يجونا خاصه لما الطفل اللي يكون يشخر اغلب الاهل يصورونه وهو نايم، فيقدرون يميزون ان الصوت اللي قاعد يطلع من الانف ولا من الفم، او احيانا من الاثنين. اللي يكون طالع من الفم هو اللي يكون عاده اقوى والصوت قوي جدا. ليش؟ لان الغرفة أكبر فاللوز أكبر حجمها، فالصوت يكون أقوى. الشخير اللي من الأنف يكون متقطع، يكون أقل، وطبعا سببه هو تضيق في مجاري التنفس وتذبذب أو تموج الطبقات العظمية أو العضلية اللي موجودة، وهي تموجها ممكن يسبب يعني الشخير. عن فيزياء صوتية يعني. فيزياء صوتية، نعم. دكتورة، بالنسبة للأعراض، هل الطفل تكون الأعراض اللي تصيبه بس شخير ولا في أعراض ثانية تكون مصاحبة؟ طبعا عند الكبار الشخير إليه أعراض أو إليه توابع، بس عند الأطفال قد تكون التوابع
لأجل يعني بعيد جدا. يعني ممكن تسبب إليهم مشاكل مزمنة، مثل أن الطفل لما عنده شخير مزمن وكثير ممكن يؤدي إلى اختناق، هذا يقلل من وصول الأكسجين إلى قشرة الدماغ. أولا الطفل ما ينام كفاية فيقوم من الصبح عنده سلوكيات عدوانية، يكون عنده مشكلة في التحصيل العلمي، إدراكه أقل. في دراسات واجد وجدت أن الطفل اللي يختنق أثناء النوم يصير عند نسبة ذكاء أقل من الطفل اللي ينام نومة هنية. وبالتالي هذا هي أبسط الأشياء اللي تؤدي إلى أن الطفل سلوكياته تتغير، وجباته تتغير، يظل طول اليوم إما متنرفز أو متخدر يبغى ينام، لأنه ما ياخذ قسط الراحة اللي هو يحتاجه في النوم بسبب بالفعل. الاختناق. نعم. فنقدر نقول من المضاعفات قد تكون مو بس فيزيولوجية، بس مضاعفات سيكولوجية حتى سلوكية على الطفل. فعلا. دكتور، احنا تكلمنا عن الأسباب والمضاعفات، بس شلون نتفادى هذه المشكلة للأطفال خاصة يعني؟ طبعا شوف، أكثر الدراسات وجدت أن الطفل اللي يتربى في بيت في أحد الوالدين مدخنين، حتى لو ما يدخنون داخل البيت، يعني يجي الوالد وريحته دخان يمسك الطفل، هذين الأطفال أكثر عرضة إلى أن يصير عندهم حساسية. وطبعا الحساسية هي اللي تؤدي إلى تضخم هذه الأنسجة اللمفاوية اللي موجودة في عند الطفل، سواء كانت اللوز، سواء كانت الناميات اللحمية اللي موجودة خلف الأنف، وهي اللي تسبب الشخير عند الأطفال. وبالتالي هذا أحد الأشياء اللي تسبب. طبعا إضافة إلى بعض السلوكيات في المنزل، في أمهات يحبون يستخدمون البخور، الشبة طول الوقت، عطر الأطفال. فهذه أشياء بعد واجد قد تسبب تأثر. حساسية، فإحنا يعني ننصح المشاهدين عدم استخدام هذه المهيجات اللي قد تسبب حساسية وما تسبب وجود الدببة الصغار حوالين سرير الطفل، هذه تجمع الغبار. الطفل يقعد من الصبح عاطس وطول الوقت عنده مخاط شفاف، هذه إحدى العلامات على أن هذا الطفل في حوالينا في البيئة شيء قاعد يهيج عند الطبقات المخاطية. هذه المخاط الشفاف يكون كديفنسيف ميكانيزم، يعني للدفاع. بس دكتورة، هل يعني هذه النصائح تقدم لجميع الأطفال أم لفئة عمرية معينة؟ يعني هل هم يتفادون المفروض، يعني ما في بيت بحريني ياكلون من البخور وغيره، بس يعني طبعاً. هل احنا نوجه هذه النصيحة حق فئة عمرية مثل ناس عندهم أطفال في فئة عمر معينة، أو إلى الجميع بشكل عام؟ طبعا شوف، كل الأطفال من عمر 8 شهور إلى عمر خلينا نقول 6 سنوات أو 5 سنوات معرضين على الأقل مرة أو مرتين في حياتهم يصير لهم التهاب في الأذن وحساسية وزكام وهذه الأشياء. فيعني هم معرضين إليه. يعني أحيانا أنت ما تقدر تجود هذا الشيء، ولكن إحنا لما نشوف أن الطفل تتكرر عنده نبحث عن الأسباب. قد يكون أم تقول أنا عندي في البيت عادي أسوي وأولادي طبيعيين وحياتهم طبيعية. استقبال الجسم من طفل إلى طفل يختلف. فإحنا عادة واجد نصر على هذه الأشياء. لما تجي الأم تقول استخدمت الأدوية وما نفع، استخدمت القطور وما نفع، بس ما أقدر أوقف البخور في البيت. لازم لازم توقفينه. دكتورة، شو النصائح اللي تحبين تقدمينها للأمهات أو التحذيرات إنه لو شافت هذه الأعراض عند الطفل لازم تراجع الطبيب؟ طبعا إلى جانب أن الطفل مو بس شخير، يعني إحنا ساعات نتقبل الشخير لما الطفل مزكم يشخر، هذا طبيعي ما في أي مشكلة. لكن لما يستمر عند الشخير حتى بعد ما يوقف الزكام، لما الطفل يبدأ يختنق أثناء النوم، هذه معناتها مشكلة، لازم تراجعين الطبيب. ترى عندنا الأهالي واجد مثقفين هنا، يعني هم فعلا يعني يطلبون مساعدة الطبيب أول ما تكتشف الأم أن طفلها قاعد يختنق أو تنفسه مو طبيعي أو زكم وخلص زكامه ولا زال قاعد يشخر وما ينام زين، تجي تطلب من الطبيب طفلي مو طبيعي، يعني في عنده مشكله. صحيح. دكتوره، طبعا مثل ما تفضلت الدكتوره شريفه وقالت متى يكون ريد فلاجز او المؤشرات اللي تخلي الاهالي ياخذون الاطفال الى الطبيب. احنا مثلا عندنا نكون احنا الخط الاولي للدفاع في الصحه الاوليه، فيبون الاطفال عندنا. شنو العلاج الفوري اللي احنا كاطباء نقدمه حق هذه الاطفال، ومتى يتم تحويلهم للاخصائي؟ واعتقد شريفه يمكن بتتكلم عن العلاج الجراحي بس او التشخيص، بس انا بتكلم طبعا احنا مثل ما انت قلت الريد فلاج، متى احنا نقول الحين طلعت العلامه ان انت الطفل او الاهل دائما يروحون اول شيء الى الرعايه الاوليه. لما انت يجيك طفل تقول لك الام والله صار له الحين شهر وقف عنا الزكام ولا زال عنده شخير وما قاعد يتنفس زين، دائما احنا نبدا بالعلاج الدوائي، وطبعا نبحث عن الاسباب، ومنها استخدام المحاليل الملحيه واستخدام بعض البخاخات اللي تكون فيها الماده الفعاله جدا بسيطه ويعتمد على سن الطفل. عاده تحت السنتين نعتمد فقط على المحاليل الملحيه، فوق السنتين نقدر نستخدم بعض البخاخات اللي تحتوي على ماده فعاله من الكورتيزون. عاده يكون هذا العلاج. متى انت تحول الطفل؟ لما يكون استخدم هذا العلاج مده شهر
او شهرين وما في اي استجابه ايجابيه، هني انت تحول الطفل الى اللي هو الاستشاره الثانويه حتى ينأخذ الى فحوصات ثانيه. دكتوره، بعد الاستشاره عند طبيب الانف والاذن والحنجره، شنو وسائل التشخيص اللي تتبعونها؟ طبعا اول شيء لما الطفل يحضر الينا في العياده غالبا معظم الاطفال يجون عندهم تشخيصين، الاول تصوير فيديو، الطفل قاعد يختنق اثناء النوم، الثاني يكون عباره عن اشعه الى منطقه خلف الانف تبين لنا الناميات اللحميه، احيانا يبين لنا ان الطفل عنده تنفس زين، يعني في التصوير بس الام تقول ولدي قاعد يختنق، نسوي تخطيط مقطعي الى الطفل يبين لنا صوره اوضح، لان عاده يكون نايم الطفل ينيمونه تكون اوضح. احيانا بعض الاطباء يقول لك ليش اعرض الطفل الى اشعاع؟ باخذ الطفل العمليات وراح افحصه تحت التخدير الكامل واشوف بالمنظار الناميات، موجودين بشيلهم، غير موجودين ابحث عن اسباب اخرى قاعده تسبب ان الطفل عنده اختناق. طبعا مشاهدينا احنا بنكمل الحديث عن الاختناق الليلي وعن الشخير لدى الاطفال، بس نشوف هذا التقرير ورادين لكم ان شاء الله. طبعا الطفل اذا شخر معناته انه هو ما نام زين، لما يصل الشخير الى درجه الى انه يسبب اختناق الى الطفل معناته في ان تقل نسبه الاكسجين اللي توصل الى قشره الدماغ، وهذا يخلي الطفل في اليوم التالي يكون دائما عنده عصبيه، سلوكياته تكون غير طبيعيه، حتى فهم الطفل وادراكه يتغير من الطفل اللي يعاني من صعوبه في التنفس اثناء النوم من الطفل الطبيعي. إذا رجعنا إلى أسباب الشخير عند هذا الطفل، إذا كانت هي مو سببها أن من الولادة عنده مشكلة في اللحميات، معناته أن قد تكون الأسباب هي أن الحساسية هي إليها عوامل وراثية، الحساسية المفرطة تؤدي إلى ردات فعل في الجسم، ومنها تضخم في الأنسجة الليمفاوية اللي موجودة في الأنف اللي هي الناميات اللحمية، وهذا اللي يؤدي إلى مشاكل في التنفس. طبعا نواصل حلقتنا اعزائنا المشاهدين والحديث عن شخير الاطفال. دكتوره، احنا كنا متكلمين عن الاساليب او يعني الاساليب التشخيصيه لشخير الاطفال اللي نتبعها لدى الاخصائي في الصحه الثانويه. ومن الاساليب انت خبرتينا عنها انه ممكن الطبيب ما يعرض الطفل لاشعه وياخذه للجراحه على اساس يتم تشخيصه تحت البنج او في العمليه الجراحيه. فمتى ياتي دور الجراحه؟ يعني لها دور تشخيصي، بس شنو دورها العلاجي في هذه المشكله؟ لما يكون في تضخم في الناميات اللي موجوده خلف الانف بحيث ان هي ما استجابت الى العلاج الدوائي، هني نتدخل جراحيا. وطبعا التدخل الجراحي هني النقطه جدا مهمه. الطفل اللي يتعرض الى اختناق اثناء النوم غالبا ما ننصح الوالدين ان يخضع إلى عملية استئصال اللوز المتضخمة في نفس العملية، حتى لو كان الطفل ما يعاني من الالتهابات المستمرة، لأنه هو ميكانيكيا الأنف والحلق مجتمعين في مجرى الهواء. فإذا أنا شلت الناميات اللحمية من خلف الأنف وتركت اللوز ساد الحلق ما استفدت، بدل ما كان يشخر من انفه راح يشخر من حلقه، بعدين بيحتاج عمليه ثانيه. بالطبع. وللاسف الشديد بعض الاهالي يرفضون العمليه، يقولون لا الطفل صغير عمره 3 سنين او 2 سنين ليش بشيل اللوز، ويصرون على رايهم. يطلع الطفل يوم ثاني او عقب اسبوع ترجع الام تقول لي ما استفدت شيء دكتوره من العمليه، لا زال قاعد يشخر الطفل. فلذلك دائما ننصح نقول حتى لو ما كانوا يلتهبون، في بعض الاطفال اللوز عندهم وهي عباره عن خلايا لمفاويه بتكون متضخمه منذ الولاده، فاستئصالها بيكون واجد افضل الى الطفل اللي يتعرض الى الاختناق. بالنسبه دكتوره بعد العلاج الجراحي شلون تتم الرعايه؟ يعني شلون تتابعون مع المريض؟ طبعا اكثر الاحيان الطفل اللي يخضع للجراحه
معظم الاطفال نخليهم يروحون البيت في نفس اليوم اذا كان ما في معاها استئصال الى اللوز، لان استئصال اللوز مؤلم الى حد ما. بعض الاطفال نتركهم يروحون البيت في نفس اليوم، بعض الاطفال اذا شفنا انه هو يتحجج شوي ويحتاج الى ادويه عن طريق الوريد نخليه يوم ثاني يروح البيت اكثر الاحيان. طبعا في ادويه مهدئه بشكل منتظم يستخدمها الطفل في اول الايام. الافضل يبتعد عن الاطفال اللي ممكن يكونون عندهم اي مشاكل انفلونزا او مصابين بالرشح، طبعا ما يداوم الحضانه في هذه الايام او يروح الى المدرسه حتى ما يلتقط اي فيروسات ممكن تسوء من نتائج العمليه لو هو مرض. الفتره اللي دائما احنا نخاف يصير فيها نزيف، وهو اكثر شيء ممكن نخاف منه ما في اعراض ثانيه، هي اول 5 إلى 10 أيام. دائما نقول للام خليه قدامك يعني لا يتغير. دكتورة، أنت تفضلتي وخبرتينا عن علاقة الالتهاب في اللوز مع الشخير والناميات أو اللحمية، بس لو نوضح للمشاهدين لما نشوف تركيبة مجرى الهواء وين بالضبط بيكون، يعني الناميات لها علاقة بالأنف واللوز لها علاقة بالبلعوم. فهل تركيبة أن التهاب في واحدة من هذه الثنتين ممكن تسبب الشخير لدى الطفل؟ ممكن. الناميات اللي موجودة خلف الأنف هي مثل اللوز، هي عبارة عن أنسجة لمفاوية. اللوز طبعا هي أنسجة لمفاوية كبيرة موجودة في الحلق، جزء من مناعة الجسم. اللي يصير ومعظم الناس دائما يتركون هذا الجزء. اللوز متى ما صارت ملتهبة وتضخمت تجمع فيها الصديد، أصبحت هي مصدر التهاب في الجسم، واستئصالها مهم جدا، يعني وجودها أسوأ من عدم وجودها، فاستئصالها مهم جدا. التهاب اللوز قد يكون هو مصدر التهاب الناميات وتضخمها. يعني ممكن الأم تقول أنا جبت ولدي ما كان يشخر من قبل، بس من قام يصير واجد التهاب في بلعومة صار يشخر. نفس البكتيريا اللي تسبب تضخم في اللوز ممكن تسبب تضخم في الناميات الموجودة خلف الأنف وتسبب الشخير عند الطفل. فدكتورة، إذا كان الطفل أو البالغ يعاني من التهابات في اللوز متكررة، فشنو ممكن تكون الأسباب؟ أكثر الأسباب فيروسية، لذلك احنا دائما نقول لا تتصرفون تروحون الصيدلية وتاخذون انتيبايوتيك، لأن استخدام مسكنات الألم ومخفضات درجة الحرارة بتكون كافية في أول 3-4 أيام، لأن الفيروس ياخذ له من 6 إلى 7 أيام. مشروبات دافية، استخدام مثل ما قلت المسكنات، خافضات درجة الحرارة، مضادات الاحتقان اللي موجودة في الأوفر كاونتر اللي يعني في الصيدلية ممكن ناخذها بدون وصفة، عادة تكون كافية. متى أنت تلجأ إلى الطبيب؟ لما تشوف أن احتقان البلعوم استمر أكثر من 5 أو 6 أيام وصار في صعوبة في البلع، معناته أن الشخص ممكن يتعرض إلى جفاف، لأن غير كذي معظم التهابات البلعوم سببها فيروسات. نعم. فلو دكتورة ناخذ نمشي المشاهدين على بروتوكول العلاج عند الطبيب. طبعا احنا اغلب الناس يعني خلينا نقول ان لا تعالجون نفسكم بنفسكم، انت تروح الى الرعايه الاولانيه. انت عندك احتقان في البلعوم، اغلب الناس يستخدمون مشروبات ساخنه اول يومين. شفت ان انت لا زال عندك احتقان، روح الى الطبيب في المركز الصحي. الطبيب بيشوف حلقه، بيشوف اذا كان يعاني في عنده صديد، في عنده يعني بعض النتوءات اللي لونها ابيض تطلع على اللوز، هل في تضخم غير طبيعي، رائحه فم يمكن تكون رائحه غير مرغوب فيها. يعني كل هذه الاشياء ممكن تعطي اشارات الى الطبيب عن نوعيه مسبب الاحتقان. خلي الطبيب هو اللي يقرر. ممكن الطبيب من اول نظره يقول لك هذا التهاب بكتيري، ببدا اياك علاج بالمضاد. يقول لك هذا فيروس، استخدم مسكنات، تشرب مشروبات دافيه، ومفترض انك تكون اوكي. وطبعا دكتوره المضاد لازم يكملونه الفتره كامله، لازم يكملونه فتره كامله، مو اذا خفوا ويوقفونه وبعدين ترجع المشكله مره ثانيه. اكيد 100%. عندنا اتصال دكتوره، ناخذ اتصال. مساء الخير. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمه. من معنا؟ وياكم مع عبد العزيز. هلا مع عبد العزيز، تفضلي الدكتوره تسمعك. الله يسلمك دكتوره، انا عندي ولدي دائما يحط اكثر من مخده، يرقد على اكثر من مخده. ودائما الاحظه انه يعني نفسه رفيع ويشوخر بعد في الليل. كم عمره ولدك مع عبد العزيز؟ 12 سنه. 13 سنه. ومن متى بدأت عنده هالمشكله؟ والله يعني تقريبا يمكن لفتره ملاحظتها يعني عليه يمكن من 6 شهور 7 شهور. عنده اي يعني امراض ثانيه؟ الاحظ انه دائما يستخدم مخدتين، اقول له رقبتك رقبتك رقبتك، بس اتوقع انه يعني لا علاقه مو بس بالرقبه. بس ما ياخذ يعني اي ادويه عن اي شيء ثاني؟ ما يتعالج عن اي شيء ثاني؟ صارت حساسيه من قبل وهو صغير؟ لا والله ما فيها. بس عندي بعد عندي شيء ثاني. تفضلي. هو الله يسلمك يعني فتره احنا شكينا ان مخارج الحروف
تطلع مو واضحه. اوكي. من فلما متى رحنا حق حسيتها؟ دكتور انف واذن وحنجره بداه على بخاخات. من متى حسيتوا هذا الشيء ان المخارج ما تطلع عدل؟ نفس فترة الهواء؟ تقريبا نفس الفتره او يمكن تقول قريب السنه يعني الحين صار له. يعني انا لاحظت ان يعني اخوانا ما كانوا كذي الاكسنت زي ما يقولون اللهجه في البيت مو المخارج ما تطلع عدله عندنا. نعم. دكتورة في شيء تحبين تسألين؟ وفي عندي بعد سؤال حق الدكتوره. اي تفضلي. الله يسلمك دكتور، انا عندي بعد بنيه طول السنه دائما مديم عندها راح نبديها على مضادات، وايد عندها التهاب اللوز. نعم. قالوا لنا ان احنا لازم نشيلهم لا يصير عندها تاثير على القلب والسخونه وكذا، بس انا واحده بعد متخوفه لان اخاف انه يمكن مناعتها تقل. وبنيه بعد يعني اخاف عليها اكثر دبل. كم عمرها؟ كم عمرها مع عبد العزيز؟ هذا الله يسلمك 6 سنوات. 6 سنوات. الله يخليها لك ان شاء الله. الله يسلمك الله يخليك. خلاص ان شاء الله مع عبد العزيز الدكتوره بتفيدك بالاجابه. ان شاء الله. اوكي، فنبتدي بالسؤال الاول. السؤال الاول عن 13 سنه. اوكي. ومن 6 شهور هو ينام على مخدتين. ومن 6 شهور بدا عنده شخير. اوكي. ومن سنه تقريبا مخارج الحروف كانت صارت عنده مشكله. طبعا هي واضح من الكلام اللي قالته من التاريخ المرضي، هو بدا في مرحله المراهقه في تقلبات في الهرمونات، وهذه قد تؤدي الى الاحتباس المائي في الجسم، ومن ضمنها الحساسيه، تزيد عندهم رده الفعل من الحساسيه. ما ادري اذا كان يتواجد في اماكن فيها احد يدخن او يشيش. نعم. وطفل في عمره اكيد يلعب برا، فتصير عنده الحساسيه عندها استثاره اكثر من الوضع الطبيعي الى واحد عمره فوق ال 18 او عمره تحت ال10 سنوات. نعم. طبعا هو غالبا لما راح الى الطبيب وعطاه البخاخ معناته شاف انه في عنده تضخم في اللحميات اللي موجوده في الانف. يحط مخده غالبا هو عشان يحسن من مجرى التنفس. عاده البخاخات الموجوده في الاسواق على اختلاف الشركات اغلبها تشتغل اوكي اذا تم استخدامها بطريقه صحيحه مع الالتزام بالارشادات. طبعا المراجعه المنتظمه الى الطبيب جدا مهمه، لانه قد يحتاج الى تدخل جراحي بس عاده يكون بعد ال 18 سنه. لو كان عنده انحناء في الوتر الانفي في التشخيص عاده يتصلح بعد ال 17 او ال 18. الوتر الانفي واقف على عظمه الجمجمه، واكتمال العظمه يكون عاده بعد هذا السن، فلذلك ما يكون في أي تدخل جراحي إلا في الحالات الضرورية جدا. فالأفضل أن تراجع المحيط اللي هو فيه، طريقة استخدام الدواء، الالتزام عليه، الابتعاد عن المسببات مثل الغبار أو الروائح القوية، التواجد في خارج المنزل في الأيام اللي يكون فيها الغبار زيادة عن اللزوم. يعني مينيمايز المسببات، مثل ما نقلل المسببات قد ما نقدر نقلل المسببات. نعم. في سؤال ثاني دكتورة عن البنية، إن احنا يمكن تكلمنا عن الموضوع بس لو نعيد حق المتصلة. أوكي. التهاب اللوز، تقول انه خبروها انه المفروض تسوي العمليه وهي متخوفه، وقال لها انه في ممكن تصير مشاكل في القلب وغيرها. فلو نبتدي نوقف شوي عن مضاعفات الالتهاب مشاكل اللوز. طبعا تنصحينها؟ بالضبط، هي طبعا سالت قالت ان هي واجد يصيدها التهابات. لازم نعرف ان احنا نقرر استئصال اللوز لما تكون اكثر من 4 إلى 5 مرات في السنه. معظم اللي نقرر لهم اللوز استئصالها لما يجونا العياده تكون كل شهر قاعده يعني 10 مرات في السنه، وكل شهر تستخدم مضاد. وفي بعض الناس احنا نقول يسوون شوبينج، تسوق، تطلع من طبيب الى طبيب. الطفل لما يتعرض الى مرات متعدده تبدا اللوز تكون اجسام مضاده في الدم. هذه الاجسام المضاده تكون امراض مناعيه، ومنها التهاب في عضلة القلب أو احنا نسميه روماتيزيوم القلب. وفعلا وجدناه في بعض الأطفال اللي للأسف لما كانوا أطفال أهلهم رفضوا إليهم استئصال اللوز خوفا أنهم راح يفقدون من المناعة. فانتهى بهم المطاف إما بالتهاب في المفاصل أو التهاب في الغشاء عضلة القلب. فالأفضل هو بما أن نصحش الطبيب باستئصال اللوز، وقاعدة تقولين أن هي قاعده اصلا تلتهب كل شهر تحتاج، فاذا ما في بعد اوضح من كذي انصحها ابدا ما تتردد. الطفله مناعتها تتغير وتصير واجد افضل، سلوكها في المدرسه راح تلتزم، ما في غياب. الحين صف عمرها 6 سنوات معناته الصف الاول. فالافضل ما تكلمنا عن صوت الصبي اللي عنده المخارج. هذه النقطه كلش مهمه. كل ما تضخموا القرنيات الأنفية صار إحنا نسميه التحدث من الأنف، بسبب
ان الانف يكون محجوز او ممتلئ بهذه القرنيات وتضخمها، يصير الهواء يطلع اقل، وبالتالي يصير احتباس هوائي من الانف، فاحنا نقول مخنخن، يتكلم من انفه. فهذا اني اتوقع ممكن يكون سبب. يعني حرف النون ما يطلع عنده، اكثر شيء النون يطلع عنده. يمكن حرف الحاء، حرف القه، هذه الحروف الحلقيه اللي تحتاج الى هواء يدخل من الانف والى الحنجره عاده بتكون شويه صعبه. فنصيحتنا انه هو يكمل حق البقاء يكمل حتى حق العلاج ويكون في متابعه مع الطبيب. في حال ان طبيب المركز نصح انه هو يتحول على المستشفى للاستشاره الثانويه، في عمليات احنا ممكن نسويها نقلل اليه من حجم القرنيات الانفيه حتى نحسن من تنفسه. دكتوره في اتصال ثاني بناخذ بنكمل. الو السلام عليكم. الو عليكم السلام، معكم ام محمد. هلا اختي تفضلي. بتكلم عن موضوعين اللي هو التهاب اللوز والشخير عند الاطفال. طبعا ولدي عمره 8 سنوات، فلما يرقد يبطل حلقه لاحظ، وبعد التنفس عنده في صوت. فهل هذا يعتبر من الشخير او انه هو طبيعي او انه احنا لازم نلاحظه عند الدكتور؟ دكتور عندك شيء؟ والنقطة الثانية بعد كم عمره قالت؟ بخصوص التهاب اللوز. فلما الاحظ ان عند بنتي مثلا لما تاكل ايس كريم او تشرب شيء بارد او ثلج، يوم ثاني على طول تقول بلعنها يعورها، فهل هاي حساسية او التهاب؟ دكتورة اي سؤال؟ لا خلاص ان شاء الله بجاوبك الدكتورة ان شاء الله. شكرا. بالنسبة الى السؤال الاول، بعض الأشخاص أو خاصة بعض الأطفال لما يكون عندهم مشكلة التنفس مزمنة يتخذون إليهم وضعية معينة على السرير بحيث أنه يحسنون فيها من التنفس من غير شخير، بس يكون حلقهم مفتوح. هني مثل ما قالت المتصلة أن الأم تلاحظ أن وضعية النومة مو طبيعية. الطفل نومته قوس، راسه على وراء وماخذ اتجاه، ما في شخير، تنفس طبيعي بس حلقه مفتوح. ضروري تروحين الى الطبيب. هذه النومه مو طبيعيه، وهذه احدى علامات اختناق الطفل بس بطريقه غير مباشره. فيحتاج الى اشعه، يحتاج الى فحوصات، وغالبا بيطلع انه عنده، ونشوف ان الطفل ينام اللعاب ينزل من عنده. ليش؟ لانه هو ما يقدر يبلع اثناء النوم بسبب الانغلاق اللي موجود عنده في منطقه البلعوم والحنجره. هل ممكن دكتوره الوزن الزائد يسبب هاي المشاكل عند الاطفال؟ طبعا حتى عند الاطفال. للاسف الشديد احيانا يجونا اطفال عمره 6 سنوات الوزن مو كبار، ما عنده لحميات، لكن وزنه 60. يعني عمره 6 سنوات المفروض وزنه 15 18 20، يكون وزنه 60 معناته عنده سمنه مفرطه. فاحنا دائما نحولهم على اخصائي التغذيه يعطونهم نظام غذائي، وما تتخيلين ايش كثر بسرعه الاطفال ينزل وزنهم مجرد ما يعني يصححون بس سلوكيات الاكل، بس يصححونها. خاصة احنا بعد في هذه الايام مع توفر اساليب الراحه والبلاي ستيشن والتليفون. طبعا الاطفال نفسهم صاروا ما يحبون الاكل التقليدي يعني صح. فهاي ممكن من مسبباتنا زياده عندنا في السمنه لدى الاطفال. السؤال الثاني بنتها قالت ان عندها بنتها شنو ما تاكل شيء بارد يصيرها التهاب. والله موضوع البارد والتهاب اللوز طبعا هذا موضوع صعب تقنعين فيه اي احد، الا ان في فتره من الفترات حاولت اني اجد اي مقال او منشور يدعم ان المشروبات او الاكل البارد هو سبب الى احتقان البلعوم. ما حصلت، بل وبالعكس في بعض الدراسات تشجع ان الطفل ياكل ايس كريم واشياء بارده ايوه اثناء احتقان البلعوم. الا ان الاهل يقولون اذا فمات هو تفسيركم ان الطفل لما ياكل بارد يسبب له، ممكن هو تكون حساسيه مثل ما قالت، هو تحسس او تهيج، ولكن هو ما له علاقه بالاحتقان. ولذلك انا ما اتوقع ان في اي طفل ياكل ايس كريم يوم ثاني يسخن. هو يصيد احتقان بس ما يسخن، يعني هي مو هي سبب التهاب. يعني الايس كريم ما يسبب التهاب. لا ما يسبب التهاب. دكتورة نرجع نكمل عن علاجات استئصال اللوز. تكلمنا عن العلاج الدوائي وتكلمنا عن العمليات، الحين بنتكلم بالتفصيل عن العمليات. كم تستغرق مدة العملية؟ عملية استئصال اللوز تعتبر واحدة من أسهل العمليات. أنا راح أتكلم عن الطريقة التقليدية وهي طريقة التقشير أو التشريح باستخدام المشرط والملقط مجرد. قد تستغرق من 10 دقائق إلى ربع ساعة العملية نفسها. طبعا إذا حسبنا وياها بعد 10 دقائق مدة تخدير الطفل و10 دقائق مدة الإيقاظ من ما بعد التخدير، يعني العملية تأخذ لها من 20 دقيقة
إلى نصف ساعة. هذه بالاستخدام الطريقة التقليدية. بعض الأطباء طبعا مع التمرس ممكن تصير أسرع العملية. أني حضرت مع أطباء يخلصونها في 5 دقائق ما شاء الله. ما شاء الله، حتى مع أقل كمية دم ممكنة. فهو كل ما كان الطبيب متمرس كل ما صارت العملية أسرع. طبعا العملية جدا سهلة مثل ما قلت ليش، فما تاخذ وقت طويل. دكتور احنا بنكمل في هذا الموضوع، بس ناخذ هذا الاتصال ونكمل الحديث. مساء الخير. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. من معنا؟ معكم أحمد من البحرين. هلا أخوي أحمد، تفضل دكتورة تسمعك. بس حاب أسأل الدكتورة، أنا طفلي عنده التهاب في اللوز، التهاب شديد في اللوز لا، وفي الليل يعني من كثر الالتهاب يعني شوي يعاني من الشخير. زين عندي سؤال، هل المكيف في الجو هذا يعني يزيد التهاب اللوز؟ شنو تنصحون يعني شغل مكيف او نبلد مكيف؟ اخوي احمد انت قاعد تسال عن ولدك صح؟ اي نعم. كم عمره ولدك؟ 10 سنوات. 10 سنوات، الله يخليه ان شاء الله. الله يخليه. وكلش كثر يعني يصيد الالتهاب تقريبا؟ حاليا يعني يصير الالتهاب بالليل، يعني احس انه نوع من الشخير يطلع عنده. يعني شهريا يصيده تحتاج توديه حق الطبيب تعالجه ولا؟ يعني عندنا اكثر شيء يصير في الجو البارد. بس في الشتاء يعني؟ اي نعم في الشتاء يعني يزيد عنده جدا الالتهاب. هل هو عنده حساسيات من قبل، يعاني من اي مشاكل؟ لا بس في الشتاء. بس في الشتاء اللي هو العادي نفس الانفلونزا العاديه اللي تصير. يعني تقريبا مرتين في السنه الالتهاب يصيده؟ يعني مره مرتين في السنه كذي يصيده؟ الالتهاب مره مرتين في السنه يصيده؟ اي نعم يعني اكثر في الشتاء. اوكي دكتور. طبعا احنا عمره 10 سنوات. هو احنا مثل ما قلت لي سابقا مرتين الى 3 مرات في السنه احتقان، هاي نعتبره طبيعي. يعني اي شخص ممكن يلتهب عليه يعني كل 4 شهور مره مقبوله. يعني احنا نعتبر هذا شخص نورمال. في اشخاص مره في السنه، في اشخاص مرتين في السنه، هذا طبيعي. اما بالنسبه الى المكيف هل هو له دور؟ ما اتصور. بس اذا كان الشخص اصلا عنده مشكله في التنفس ويفتح حلقه يتنفس منه والمكيف مفتوح بارد، فاتصور من الطبيعي انه بيقوم يوم ثاني عنده احتقان او عنده جفاف على الاقل في الحلق وعنده صعوبه في البلع. ما بتكون سببها بكثير، يعني ما بيكون مصاحب معها ارتفاع في درجه الحراره، بس بيكون في صعوبه في البلع. فهذا متوقع بسبب التنفس من الحلق. دائما اقول اذا عندكم اعراض تحسون ان هي مو طبيعيه، دائما الجؤوا الى الطبيب حتى يفحصكم فحوصات اخرى انتم ما تقدرون تسوونها، وبالتالي تحصلون النتيجه اللي انتم تحتاجونها. دكتوره يمكن احنا بنرجع حق اسئله العلاج الجراحي، بس انت الحين قلتي عن تنفس من الحلق، فهاي اللي يسمونهم ماوث بريثرز. الحين التنفس من الحلق، هل الواحد يقدر يعود نفسه انه يتنفس من الانف بدال الحلق؟ وشنو طبعا النصائح اللي تقدمينها منها؟ طبعا شوف، هو بروحه ما بيقدر، بيحتاج انه يزور طبيب اسنان يعطيه بعض الادوات اللي يستخدمها اللي تخلي الفم مغلق اثناء التنفس اثناء النوم. احنا اللي يصيبنا ساعات فترات ان الطفل يكون متعود يتنفس من حلقه فتره طويله، فنستأصل اليه نشيل له تنفسه طبيعي. تجي الام تقول هو يتنفس زين وما يشخر بس لا زال في حلقه مفتوح. احنا نقول للام انتظري شوي لان هذا سلوك، هذا هو تعود عليه، فالحين يحتاج يتعود او يتامن ويكون عنده ثقه بانفه. ترى انا اذا سكيت حلقي بتنفس، ياخذ احيانا اشهر احيانا اسابيع. طبعا اسهل عند الاطفال واصعب عند البالغين. عند البالغين الافضل انه يروح الى طبيب اسنان يعطيه مثل الجهاز يحطه في حلقه يغلقه. مع استمرار التنفس من الفم احيانا يوصل الى درجه ان حتى اللسان يتضخم، فيصير بعدين صعوبه انه يسك حلقه واللسان داخل يضغط على الاسنان وقصه طويله. فهني احنا ندخل بتعاون في العلاج مع طبيب الاسنان. دكتورة، كانت دكتورة شريفة تسأل عن العمليات الجراحية ومدة العمليات الجراحية، وقلتي ان اسهل عمليه هي بالملقط والمشرط. انا عجبتني اي هذه بالملقط يعني طبعا يعني هو مو بالضبط ملقط، ولكن انا راح يعني مجازيا اسميه هو شيء ايوه اسهل للمشاهد. هو شيء احنا نلتقط فيه اللوزه، والثاني الجهاز هو مثل السكين او المشرط اللي راح نستأصل فيه ونشيل اللوز من المحجر اللي موجوده فيه. احنا بنتكلم عن تقنيات ثانيه، بس قبل ما نتكلم عن هذه التقنيات نتكلم عن فتره الرعايه
الرعايه ما بعد هذه العمليه. شنو النصائح اللي تقدمونها حق المرضى؟ شنو يتم العمل لهم في المستشفى؟ يعني هل يتمون في المستشفى يروحون البيت؟ وشنو الاشياء والمراجعات اللي تسوونها؟ طبعا هو ما في بروتوكول الى الطفل بعد العمليه. نعم. ممكن الطفل يخلص العمليه واول ما يوعى يروح البيت. صح. متى ما حس انه هو مو حاس انه هو على بعضه او مو اوكي يرجع. طبعا الطفل ما يروح البيت الا في عنده مجموعه من الادويه اللي ياخذها. العمليه مؤلمه سواء كانت باي طريقه تمت، عمليه مؤلمه. منطقه خاصه اذا الطفل كان يتعرض الى التهابات مستمره فتكون في تليف في اللوز. استخدام مسكنات الألم عادة نعطيها كل 6 ساعات إلى الطفل. مضادات احتقان الأنسجة نعطيها إلى الطفل تقريبا كل 8 ساعات، إما بالفم أو عن طريق التحميلات. بالإضافة إلى شرب الأشياء الباردة، كل ما كانت باردة تخدر المنطقة أكثر، يصير التئام أكثر. نطلب من الام نقول لها خلي ياكل الطفل اللي يبيه، بس ما ياكل اشياء خشنه ايا كان اللي يطلبها. في بعض الاطفال عناد يطلب يبي برجر، يبي ياكل اشياء، نقول له يلا اكل بعد العمليه اخذ اللي انت تاكله. كل ما اكل الطفل اسرع كل ما التئم الجرح. اسمعوا الى الطفل لما يتالم لان هي عمليه مؤلمه. رابع خامس يوم يتالم من اذنه لان الاذن تشترك مع البلعوم في الشبكه العصبيه. فهذا دائما احنا نقول واصلوا على الادويه لحد ما تشوفون الطبيب في موعد المعاينه. دكتوره احنا بنتحكي عن تقنيات ثانيه بس انت كل ما تجاوبين فانا من كلامك يطلع السؤال. يطلع اسئله. يجونا مثلا مرضى في المركز بيسالونا اسئله، وطبعا انتم كاخصائيين ENT بتكون يعني اجابتكم افضل لهذه التساؤلات. بس مثلا من الاسئله التي وحق المشاهدين نوضح لهم ان ساعات مثلا واحد اني نعطيه تشخيص انه مثلا عندك التهاب في اللوز وغيره، يقول انت الحين تقول عندي التهاب في اللوز، انا اقول لك اذني تعورني، ما اقول لك ان عندي الم هني. فشلون لو نوضح حق المشاهدين؟ انت قلتي في علاقه بين الاثنين، شنو العلاقه بين هذه؟ في علاقه بين 3 أو 4 اماكن، خلينا نقول 4 اعضاء في الجسم يشتركون في شبكه عصبيه واحده: الاسنان، الرقبه، البلعوم، والاذن. 4 اي واحد منهم ممكن يصير فيه شيء ممكن يألم. أول شيء أنت تسأله إلى المريض لما تبلع أذنك تألمك؟ إذا جاوب إيه قل لي لأن المشكلة مو في الأذن، المشكلة في البلعوم. لما أنت تبلع أنت تحفز العصب اللي عنده تفرعات إلى الأذن، فالأذن تكون ما فيها ولا شيء. بعض المرضى يقتنعون، ترى احنا نتعرض إلى نفس الشيء، وبعض المرضى هو ما يقتنع بس يعني ما في طريقة ثانية، يعني يقول لي ما أقدر أعطيك أدوية وأنت ما عندك أي مشكلة. فدائما يكون هذا هو. الضغط على فقرات الرقبة ممكن يسبب آلام في الأذن ويتحولون علينا المرضى. الفك، المفصل الفك مع الجمجمة، التهابات أو احتقانات أو تحرك فيه ممكن يسبب آلام في الأذن. فإحنا الريفيرت بين، الألم اللي هو اللي يرجع من أي جزء من هذه الأجزاء يعطي آلام في الأذن. نعم. فدائما يكون هو ألم مشوش. فالفحص الألم دائما مو شرط انه يعني مو شرط يكون هو سبب المشكلة في الأذن، مو شرط تطلع على الأذن يعني. تطلع من الأذن. نتكلم عن تقنيات يلا ثانية. دكتورة بالنسبة للليزر كلمينا عنه أكثر. طبعا الليزر مثل استخدامه مثل في أي شيء في الجسم هو تقنية يعني ثورية. إذا كنت أني قلت أن ممكن في اليوم الواحد أني أقدر أسوي 5 عمليات بالطريقة التقليدية، أني بالليزر ممكن أسوي 8 7 عمليات. أسرع، دقيق، نسبة النزيف فيه أقل. بعض الدراسات مو واجد، في بعض الدراسات أثبتت أن الشفاء من بعد الليزر أسرع. بعض الدراسات قالت لا، هذه الدراسات يمكن تكون مدعمة من شركات الليزر، فيعني شوية ما نقدر نثق فيها، إلا أن اللي احنا نشوفه أن الأطفال بالشكل ما تقدرين تميزين بين الطفل اللي سوى العملية بالليزر أو بطريقة التشريح العادية. المضاعفات اللي ممكن تحدث بعد العملية نفس المضاعفات نفسها، لأن كله يعتمد على حسب الطفل بعد العملية. المضاعفات بعد تقنية الليزر أقل لأن النزيف أقل، فأكيد النزيف بعد العملية أقل بالليزر. أو إحنا عندنا في شيء ثاني اسمه الكوبليشن، هو شبه الليزر تقريبا، نفس فكرة الليزر. فالنزيف فيه أقل، الألم فيه أقل، الشفاء فيه أسرع. بس تظل طريقة التشريح اللي هي أطول، قد تكون تحمل مخاطر نزيف أكثر. ترى الألم بعد العملية فيها أقل، فهي تظل رقم 1. تشريح الظل هي اللي هي احنا نسميها الكولد دايسكشن، التشريح بالادوات البارده. هذه تجي رقم 1 في اقل الم ممكن بعد العمليه. فنقدر نقول ان اكثر العمليات تتوجه للطريقه. احنا طبعا احنا في المستشفيات نستخدم الكولد دايسكشن لان السيتنج مال الليزر يحتاج الى تضبيطات واجد، ويحتاج الى
يعني تضبيط في العمليات، ونقلل عدد الناس الموجودين، ولباس خاص ونظارات. على عكس انت لما تكون مثلا في عياده صغيره وقاعه عمليات صغيره محدد اليوم فيها مثلا حالات كلها حق الليزر، عندك ممرضتين بس، ما في ناس واجد يدخلون يطلعون، فبتكون استخدام الليزر فيه. لذلك في العيادات والمستشفيات الخاصه يستخدمون الليزر، يسوون عدد اكبر. مثل ما قلت لك، المريض يطلع من العمليه بألم اقل، وبالتالي سرعه الشفاء، لان الطفل ياكل، كل ما اكل اسرع كل ما شفى اسرع. دكتور ناخذ اتصال. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام، من معي؟ معكم أبو شهد. هلا أخوي، تفضل. سؤالي يا دكتورة، بنتي قبل ممكن أخوي بس ترفع الصوت شوي؟ أوكي الحين؟ إيه. بنتي قبل سنة صار انتفاخ تحت أذنها، فأخذناها للمركز الصحي، كنا خايفين يعني، فسووا فحوصات دم، فقالوا أعطونا مضاد، قالوا لنا بس انتفاخ دوزتين، بس رد الحين رجع إليها، فهل هذا يعني خاف من الموضوع، أو في احتمال لمرض ثاني أو شيء؟ دكتور عندي شيء سؤال. كم عمرها قال؟ كم عمرها الطفلة؟ عمرها حاليا 5 سنوات. أوكي. وهل هذا الشيء يتكرر يعني مثلا كل شهر كل شهرين، ولا صادها مرة أو مرتين في السنة؟ يعني من سنة تقريبا يعني. من سنة، وما رد تكرر عليها إلا مرة ثانية بعد سنة؟ بالضبط. أوكي. إن شاء الله بتجاوبك الدكتورة. طبعا التهاب أو مناعة الجسم تختلف من طفل إلى طفل. تضخم الغدد الليمفاوية في الرقبة هذه تعتبر ردة فعل إن الجسم قاعد يحارب جسم غريب، بكتيريا أو فيروسات، فهذا الشيء طبيعي. عادة المضاد الحيوي يغطي هذا التضخم، يعني يعالج تضخم الغدد الليمفاوية. أحيانا الطفل يجينا فقط عنده تضخم في الغدد الليمفاوية وألم عليهم، ممكن ارتفاع شوي في درجة الحرارة، بس ما يكون عنده صعوبة في البلع، بعد نخليه على مضاد حيوي حتى يعالج هذا الالتهاب. إذا كان مرة أو مرتين في السنة ما في مشكلة، نرجع نقول هذا طبيعي. لكن لما يكون هذا متكرر مع التهاب اللوز أو يعني مع التهاب في الأذن، هذا هي إحدى العلامات اللي تخلينا أن نقول هذا الطفل يحتاج أنه يخضع إلى عملية استئصال اللوز، لأنه قاعد يصير عنده تنشيط إلى جهاز المناعة بكثرة، وتنشيط جهاز المناعة قد يؤدي إلى أن الطفل يفقد مناعته أصلا في مرحلة ما بسبب كثرة استخدام المضادات الحيوية وتنشيط الغدد الليمفاوية عنده في الجسم. أو ممكن تصير المضاعفات مثل ما قلنا عنها الروماتيك بالضبط. إضافة إلى أن في بعض الحالات القليلة، لأن أكثر الناس عادة يتداركونه من وقت، بس في ناس مثلا يهملونه، خاصة إذا الطفل عمره 10 سنوات يخش، أو إذا تكون بنية ويخش بشعرها وما يبين. أحيانا هذه التهاب الغدد الليمفاوية قد يتحول إلى التهاب صديدي، اللي يتطرق منه إن إحنا ندخل هذا الطفل وتحت التخدير الكامل، نفتح الصديد ونسوي له عملية جراحية. فبالشكل دكتورة يعني يبين طبعا بالشكل، يبين حتى باللمس ممكن احنا نعرف. وهذا عادة ندخلهم طوارئ، يعني ما نخلي الطفل ينتظر، عادة طوارئ، وندخلهم تحت التخدير الكامل سواء كان العصر أو الليل، حتى نخلص الجسم من الصديد المتراكم في الغدة الليمفاوية. ودكتورة طبعا احنا تكلمنا عن المسببات في بداية الحلقة. نعم. بس في أسئلة يمكن تكون شوي غريبة، بس بسألها يعني إنه مثلا هل في فاميلي هيستوري، هل في مثلا إذا أحد في العائلة يعني معرض لأنه يكون عنده حساسيات زيادة ويصير عنده التهابات في اللحمية أو في اللوز، هل ممكن إن هاي يروح حق الأطفال طبعاً أو حق اللي هو أكيد الحساسية هي أكيد عامل وراثي، في عامل وراثي للحساسية، من ضمنها الإكزيما، من ضمنها حساسية الأنف. حتى أحيانا في بعض العائلات في أفراد من الأسرة يتحسسون من نفس المادة، يعني هذا يتحسس من الغبار، عند أطفال يتحسسون من الغبار أو الأم. فهي في عوامل وراثية، إلى جانب أن أكثر شيء هي عوامل بيئية. ولكن نجد أن الكثير في العائلة، أن تشوفين الأم تجي تقول كل أولادي استأصلت لهم اللوز، هم في الحقيقة لأنهم يعدون بعض. هم يعدون بعض يعني، فهو تلاقينا مو بس صعب تبعدهم عن بعض، وصعب تبعدهم عن بعض، فتلاقي مو بس هو، يمكن حتى اللي وياه في الصف كلهم شايلين اللوز. يعني هو أو يمكن في تصرفات معينة الأهل يسوونها في سلوكيات معينة في المنزل
تربيه حيوانات أو ترتيبات طيور. واجد اشياء ممكن تؤدي الى هذا الشيء، لذلك احنا دائما نقول الطفل اذا يمرض خلوه يقعد في البيت، لا تغصبونه يروح المدرسه، تعطونه بنادول او تعطونه مسكنات وتخلونه يروح الى الحضانه ويقعد مع الاطفال وهو يصير زين، حراراته منخفضه، بس هو في مرحله قاعد ينشر المرض اللي فيه. هو تعبان مريض يقعد يومين ثلاثه في البيت ما بيخسر شيء، حضانه يعني. دكتور بعد في اسئله تجينا في المركز، انا احاول انه يعني اخذ كل الاجوبه عشان اجاوب على المرضى. استغل وجود ENT في الاستوديو. فمثلا في اسئله تجينا في المركز دكتور، انا مثلا يجون عندهم الم في اللوز او في البلاعيم، وعندهم اعراض الالتهابات، بس في نفس الوقت يقولون والله انا احس بدوره، ويقولوا انا في اذني فيها شيء. زين، فنتكلم بس شوي علاقه الدوره بالاذن. وهل مسببات الدوره في حالات الالتهاب شنو اسباب؟ طبعا لما الشخص يجي يقول احس كانه في اذني شيء واحس ان عندي دوره، اول ما تفحص اذنه غالبا راح تشوف انه في شمع متراكم وضاغط على الطبله. ميكانيكيا الضغط على الطبله ممكن يؤدي الى ان الشخص يعني تختل حواسه، يعني هو ما قاعد يسمع زين، فيحس بنوع من فقدان التوازن، ما نقدر نقول دوره. فاكثر المرضى ننظف اذنهم تختفي منهم الاعراض. احيانا يكون الشخص قبلها باسبوع كان مزكم وخشمه مسدود وما استخدم له ولا شيء، عن طريق قناه ستاكس تنتقل البكتيريا الى الاذن الوسطى، تسبب التهاب وتجمع في المخاط. حتى هذا اذا انترك ممكن يسبب نوع من انواع فقدان التوازن. هو ما يكون بيور يعني نقي، النوع اللي احنا نعتبره فقدان التوازن الحميد اللي معتمد على وضعيه الجسم، بس عاده علاج الاذن في هذه الحالات يعالج فقدان التوازن. احيانا المريض هو يقول لك فجاه انا ما اسمع زين، يتكلمون وياي ما اسمعهم واضح. ليش؟ لأنه هو عنده فقدان سمع توصيلي بسبب وجود المخاط في الأذن الوسطى. فهذه كلها أشياء مسببات ممكن تسبب إلى فقدان التوازن. إلى جانب طبعا أكثر أنواع فقدان التوازن شيوعا وهو فقدان التوازن الحميد اللي له علاقة بتغيير وضعية الجسم، أو اللي له علاقة بالنظرية اللي يعتقدها العلماء هي سائدة، وهو تحرك الكريستالات من منطقة معينة في القنوات الهلالية اللي هي مسؤولة عن توازن الجسم. ولذلك علاجه يكون هو العلاج الطبيعي بحركات معينة إلى الرأس حتى نرجع هذه الكريستالات إلى مكانها. دكتورة بالنسبة أنا كنت ما بقول السؤال من الكنترول، بس يلا السؤال من الكنترول من مريم في الكنترول في البرنامج. دكتورة السؤال عن استخدام العلاجات الشعبية أو زيت الزيتون في الأذن لعلاجها، هل هاي فعال؟ يقولون إن لما في حشرة تدش في الأذن يحطون فيها زيت زيتون. هذا أأمن شيء طبعا. إحنا نقول زيت زيتون، زيت أطفال، زيت سمسم، أي شيء زيت هو مو انه يقتل الحشره، هو يوقف حركتها وبالتالي يقلل ضررها على الاذن. في ناس واجد ما يقدرون يتصرفون، يحط ماء يحط وتكون الحشره بدها تاكل في غشاء الطبله، ويجينا المريض القناه فيها دم، ما تتخيلون حشره ممكن تسبب هذا الشيء. فاحنا دائما نقول ان استخدام اي زيت موجود في البيت، زيت الاطفال، زيت الزيتون، زيت السمسم، قطرات في الاذن وتعال للمستشفى يشيلونه اليك. اما استخدام زيت الزيتون الى مثلا علاج انزعاج من الاذن او شيء، فالحين هو متواجد في الصيدليات بشكل معقم، فهو امن بس بشرط انت متاكد ان انت ما عندك ثقب في الطبله بعد تحط الزيت وما تشوف روحك دخل بعد اي مشكله. بس يعني احنا ما يعني لازم نشدد على اهميه مراجعه الطبيب. مراجعه الطبيب ما يعني دائما اني اقول للناس واجد يطرشون الي يقولون لي دكتوره نستخدم هذا، نروح نشتري هذا من الصيدليه، اقول له بدون ما حد يطل في اذنك، بدون ما حد يطل في خشمك، لا تستخدم شيء وتخسر فلوس على منتجات موجوده في اماكن هذا يبطل النفس، هذا يعدل الشخير من غير ما يشوفك دكتور. اذا عندك معضله عضويه ولا شيء من هذه الاجهزه راح يشتغل، فلازم تعالج المسبب الرئيسي. لازم تعالج المسبب الرئيسي. دكتوره بما ان تكلمنا عن الاجسام الغريبه، لو الطفل ادخل جسم غريب في انفه، شلون الام تتصرف؟ شنو لازم تسوي؟ طبعا اكثر الاحيان الام ما بتشوف انه هو دخل شيء في خشمه. اللي يجونا احنا ان الام تقول في مخاط اخضر قاعد ينزل او اسود او ازرق، فلاش اخضر، ما يخطر في بالها الام شنو اللون ده اللي قاعد ينزل. وطبعا في البيت ما يقدرون يكشفون عليه، فاحنا نقول من تشوفين في اي شيء غريب سيده تاخذينه الى المستشفى. عاده اما يتم ازالته
في المركز الصحي تحت مراقبة الطبيب، أو إذا تعذر عليه مثلا ما موجودة عنده أجهزة كفاية يحول علينا مباشرة احنا نشيله. نعم. فما يتصرفون في البيت بروحهم، أبداً. لأنه ممكن انهم يدخلون أبدا، الجسم لأن غير لما الأكل. تحاول بعض الأمهات تحاول بالملقط تشيله، أنت ممكن تشيلينه، لكن الأخطر أنه لو يزحلق إلى الخلف ويشرق بالطفل ويدخل له في القصبة، هني بتتأسفين بتقولين يا ريت لو وديته وما حاولت إني أشيله إليه في البيت. دكتورة، احنا بدأ الوقت يداهمنا، بس انت ما شاء الله عليك من المثقفين الصحيين الرائدين في السوشيال ميديا. شكرا. وطبعا التثقيف الصحي شيء اساسي، واحنا طبعاً. شغلنا كاطباء واحنا قاعد نسويه هنا في هذا هذا كله البرنامج ان تثقيف. نحاول نعم. نثقف المشاهدين. في وجهة نظرك شنو أهمية هذه، يعني استخدام هذه التكنولوجيات عشان التثقيف الصحي، يعني هدف تثقيف الصحي؟ هو طبعا مهم جدا تثقيف الناس بالاسلوب اللي يوصل الى كل الشرائح. نعم. يعني دائما احب اثقف الناس واتكلم وياهم كانهم شخص عمره 15 سنه، ما بقول 10 سنوات. 15 سنه يعني عنده بدايات الاحياء وتشريح الجسم. الناس ما يبون يعرفون تفاصيل تشريحيه لان يخافون منها. إيه. بس يبون يعرفون اسباب الاشياء. واكثر شيء يطلبون طرق الوقايه، احيانا حتى ما يطلبون العلاج، يبون طرق الوقايه، وهذا الصح. صح. لان الوقايه خير من العلاج. فاستخدام الميديا الى هذه الاسباب خلاني اتطرق حتى الى سلوكيات في عملنا. نعم. يعني صرت استقبل طلبات من ناس تكلمي عن هذا السلوك الخاطئ مثلا، فنستفيد من التكنولوجيا بطريقه ان احنا ننشر وعي صحي وسلوكي الى المرضى. نعم. ساعات المريض ما يعرف حتى يشرح المرض اللي فيه. صح. فاحنا انا ممكن اقول له انت قول هذا الشيء، يعني انت قول شنو الطريقه، وهذا الشيء يختصر الوقت عند الطبيب ويخلي المريض يوصل الى التشخيص بطريقه نعم. صحيحه. وانت توصلين له المعلومه لا عنده في البيت، لا عنده في بالضبط. الجهاز، على اساس انه اذا اضطر انه يروح حق طبيب او يعني يعرف شلون لزم يشرح التشخيص، المشكله. فيكون صح. يروح واحيانا حق في الطبيب. العياده الدكتور يكون مشغول او ما عنده وقت انه بيشوف مرضى وايد، فيحتاج انه يختصر ساعات ويا المريض. بالضبط، ساعات الطبيب يسأل أسئلة بس من كثرة المرضى قد يسهو عنه سؤال نعم. معين. نعم. أني عن طريق السوشيال ميديا حاولت أني أفهم المريض إيش لازم أنت تشرح، شنو الدكتور يحتاج يعرف علشان أنت تشرحه، شنو الأشياء اللي إليها علاقة بهذه المشكلة. أحيانا في مرضى ما يعرفون الفرق بين مشاكل الجهاز التنفسي ومشاكل الأنف والأذن والحنجرة. فأحيانا أني أقيد المريض ترى أنت تحتاج استشارة هذا الطبيب وليس هذا الطبيب. نعم. يعني كذي هم تسرعين عمليه التشخيص وعمليه تشخيص العلاج واختصر الى نعم. المريض اصلا. نعم. يعني الطريق او الحسن اللي ممكن يحصله. دكتورة شكرا جزيلا لك، يعني الحلقة كانت جدا ممتعة والمعلومات شكراً. جدا وايد استفدنا مفيدة. من المعلومات. ما قصرتي معنا. شكرا. شكرا لك دكتورة. مشاهدينا الأعزاء، في الختام نتمنى أن نكون عرضنا هذا الموضوع بشكل يتناسب مع تساؤلاتكم وحقق الفائدة المطلوبة، ونشكر طبعا دكتورتنا على المعلومات، ولنا لقاء إن شاء الله يتجدد معكم. مع السلامه.